واش la famille، كنتمنى تكونوا بخير، وشكرا كاع الناس يتفاعلوا معنا في الفيديوهات السابقة. وهذا الفيديو هربه ديال الضحك، تبعوا معنا لا تزابيوش. وزوينه وفورمتي واعرة، انا باقا صغيرة ولكن طلقوني ثلاثة ديال الرجال. انسه انت هي فورمتك واعرة وطلقوك ثلاثة. المهم ماي اش بغيت تقول يا انسه؟ زيديش في التبقشيش لا باقيش. نقول لكمش الراجل الاول شنو دار عليا. الناس كيجيبوا جوج جوج من الحاجة، انا جاب ليا 10 من الحاجة. هذا هنا هذا الشيء اللي قلنا. انك يا دفوع كي داير غير الدفوعات، جاب ليا 5 ديال الرمايق. 5 ديال الرمايق. والرمايق كلهم عامرين. عامرين سيماو كتبني موبل. هادي راه كيف والو. هادي شتي حد بنت عمتي انا باش كانت تزوجت راجلها في الدفوع وجاب ليها مهرجان ديال الرميق. انا نكذب انت تنزل عليك النعله. ايه زيديش لا باقيش في التبقشيش. وهاد الرمايك هادو مخرجين خصيصا بالاسم ديالي انا. رمايك بسميتك مي. اويلي اويلي. كتبوا لي هواي الله يتبعك الدبان. زيديش في التبقشيش لا باقيش. ليكمش العرس كيفاش داز. وكيفاش داز العرس؟ ش منك يا جموله، وش منك يا عجوله، وش منك يا معيز، شمنك يا بغوله، وشمنك يا حمير. هذوك راه عظومه وما اللي لقينا في عيد الكبير. ش منك وش منك وش منك قول لي كانوا في الدفوع. يا معيز، شمنك يا بغوله، وشمنك يا سبوعه، وشمنك يا زرافات. وهذه راه حديقة هذه مابقاش دفوع. وش منك يا مكتف. اشنو هو؟ مكتف. مكتف؟ مالو لقاو تيسرق بنكو. ايه حديدي زيديش لا باقيش في التبقشيش. لي هادشي راه بزاف عليا، غير خسران الفلوس. كيقول لي سكتي سكتي وسكتي سكتي. زيديش لا باقيش في التبقشيش. اما العرس ديالي بقى شهر والعرس خدام. عرس في شهر مولاي عبد الله شراكتي هكا بارود. ما يتبعك على الدبان. زيديش لا باقيش في التبقشيش. شهر والناس تاكل ودي معاها. ايه شهر الناس كياكلوا كيديو معاه. الناس تاكل ودي معاها. سكتي وسكتي. كيعاود لي واحد الدري صاحبي كان حضر معاكم في العرس، قال لي دارت هكتار هادي الطوابل ديال الناس كياكلوا، ومن الفوق دي زهيري كيطير كدردر سفه. ايه وزيديش في التبقشيش لا باقيش. وتنقفت من احسن المصممات اللي كاينين في الهند. اي النقافه الانسة اللي كانت عندك كتضرب بال pistolet ديال البيبان ديال الصباغه. وباقي ما تسالاش العرس. وزيديش في التبقشيش لا باقيش. وكل شيء كيهضر عليا، الغادي كيهضر عليا والجاي كيهضر عليا. اش بغيتي تكوني كاع؟ والو، غير العفن والطوط والحرق في الكوكوط. وكل شيء كيقول بنت فلانه جاب لها ربي دجاجه بكامونها. هي انا لقيتهم تيعاودوا لك، قال لك نعست ورا العصر كتحلم ولقات باها جاب لها دجاجه فيه الكامون. اش غادي نقول لك؟ هادي راه ماشي سلوقيه. وشنو هي؟ دوبيرمان. تفي.